يا ساتر، ايه ده يا بنتي؟ انت اتحولتي هنديه ولا ايه؟ الهنود مش بيلبسوا ولا وقعتي في برطمان صلصه ولا ايه ده؟ لا انا بس عاجبني الاحمر النهارده، مش عارفه ليه. قايمه من النوم كده، نفسي هفاني على اللون الاحمر، بيفكرني بدباديب حمراء، بقلوب حمراء، بيفكرني بحاجات حلوه. بطماطم بصلصه بكاتشب. هو همك على الكرش بس مش كله؟ كرش، ما دي مفيش حاجات احمر حمرا غير برضه. الكرش؟ ما دي حاجات حمرا برضه. مش عارفه، نفسي هفاني قوي. ببطيخ وجبنه. بطيخ. بطيخ ماشي، انا اللي هعمل منك بطيخ النهارده، ماشي. في يعني انت ده. هتفضل قاعد لي في البيت بالمنظر ده؟ انت ما شفتش حاجه كده وانت جاي من الشغل، حاجه حمرا كده على الطريق او اي حاجه؟ شفت ناس بتبيع طماطم. مفيش حاجه تانية؟ بصل احمر. مفيش البصل حاجه؟ غالي حتى اليومين دول. مفيش حاجه كبيره كده بتلمع كده على الطريق؟ حاجه بتلمع. اه. اه تصدق شفت ناس كده ماسكين حاجه زي ايه، نصين كده منفوخين احمر. ايوه. واقفين بيبقوا بايعين. ايوه هو ده. ايه ده امم بقى؟ بالونه. ماشي، البالونه دي على شكل ايه؟ استغربت جدا على شكل قلب. طب ما فكرتكش بحاجه؟ لا عادي، بايعين بيبيعوا في الشارع بالين على شكل قلب. المشكله يعني انا مالي بيه. انت مالك بيهم؟ اه. فيك ايه اكتر من كده؟ هتفضلي قاعدة لي بالاحمر، هدخل جوه البس ابيض. يبقى اهلي وزمالك. البسيها لي هلبس لك زمالك، بقول لك اهو. النهارده كام؟ النهارده كام؟ امم النهارده 14. ايوه 14 بقى. 14 كام؟ 14 كام؟ 14 2. 14 2 ده ايه بقى؟ 20 23. ده ايه 14 2 ده ايه؟ التلات. ده تاريخ بيقول ايه؟ بتاع ايه 14 2؟ تاريخ تالت يوم مدارس. غير تالت يوم مدارس، ها؟ بتاع كل سنة 14 2 بتاع كل رجعت من سنة. الشغل 14 2 بتاع كل سنة؟ اه. هو ليه ذكرى؟ اه. بتهزري. امم واضح الذكر ليه علاقة بالحاجة الحمراء. اه. امم ايوه. ها. ها. حاجة ليها علاقة بالرياضة يعني؟ انت عارفني لا ليا في الكورة ولا ليا في ما تقولي يا آية بقى يا آية. هقول لك زي تامر حسني، عيد تحرير سينا حتى اليوم ده كلنا اتبسطنا فيه. ايه؟ النهارده مش الفالنتاين؟ الايه يا اختي؟ الفالنتاين. هرد عليكي بقى الرد بتاع ايه؟ ابوه لما رد عليه في البيت. الراجل يا عم فالنتاين يا فالنتاين. فالنتاين ده ايه يا روح النونة؟ انا مش بتاع فالنتاين. يا روح النونة. ما اعرفش انا فدبدو ده بديب مين. فاكر المشهد ده كويس؟ هشغله لك مش دلوقتي. كنت بتعمل لي كده؟ انا اه. فالنتاين مين؟ فاكر مين اللي المشهد كان ده؟ جايب لي الدبدوب اهدي الاحمر؟ بس، اهدي السلام عليكم. مين اللي كان جايب لي أهو، الدبدوب أهو، الاحمر؟ أهو. السلام عليكم.